صباحكم برباحكم أمية نعجة في مراحكم. صباح الخير خواتاتي الزينات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. ان شاء الله نهاركم مبروك وان شاء الله يفوت عليكم بالخير والسعادة، اللهم امين يا رب العالمين. كما راكم تشوفوا صبحت عليكم بهذا الارانب الحلوين ارنوباتي. انا نموت على الحيوانات، نبغي نربيهم في الدار. كما راكم تشوفوا كي شت وين كريت عندي الحوش قلت له ما نربيش الارانب والدجاج. راني رايحة منا لقدام نوري لكم الحوش تاعي كامل ونوري لكم شراني مربيه. دروك جبت لكم واحد التدبيره خفيفة غير بزوج مكونات. رايحين نغسلوا الطراش نتاعنا بلا ما نحكوا بلا ما نتعبوا، غير نغطسوهم كما يقولوا شمخي وشلي ونشري. بهذه التدبيره ان شاء الله بربي راح تعاونكم في المطبخ. الناس اللي ما تبغيش تتعب بزاف في المطبخ تاعها، الناس اللي مريضه من يديها ما تقدرش تحك، جبت لكم هذه التدبيره الرائعة غير بزوج مكونات راح تخرجي الطراش نتاعك من اروع ما يكون. هنا عندي زوج ملاعق كبار تاع الكريستو. كريستو راه غني على التعريف البنات. مؤخرا بديت نستعمله في التنظيفات تاعي وراح نمد لكم خلطات كامل اللي تساعدكم في المطبخ وفي المنزل. كما راكم تشوفوا درت زوج ملاعق كبار تاع كريستو، ملعقة كبيرة تاع بيكربونات. الناس كاين اللي تقول لك كاين بيكربونات وحده، لا خواتاتي كاين بيكربونات تاع التنظيف وبيكربونات تاع الاكل، ماشي كيف كيف. تاع الاكل مش راح تنظف لكم كما تاع التنظيف، فهمتوني خواتاتي؟ شفتوا الباطه تاعهم كي دايرة. هذو هما الطراشن تاعي. انا شوفوا هذا الطراشن صدقوني راهم عندي في 6 سنين، راكم تشوفوا فيهم كي دايرين، ما هم مقطعين ما والو. الا عندك طراشن القدم ما تقيسيهمش اختي، شوفي كنصيحه اشري طراشن جدد ديريهم للضياف، والطراشن هذو القدم غسليهم عقميهم وديريهم لرواحكم، parce que باه ما تخسريش الدراهم تظلي تشري. هذاك اللي تشريها طراشن اشريها حاجة واحدة اخرى. على بالي باللي تقولوا 25,000 ما تدي ما تقلب، بصح ديك 25,000 تقتلي تلمي عليها وتشري حاجة للمطبخ تاعك. خواتاتي هذه هي، انا كل واحد والراي تاعه في هذا الشيء، انا رايي هذا هو. شوفوا هنايا خواتاتي درت عليهم الماء يكون سخون سخون يغلي هكا باه نحو لي دام من هذوك الطراجن، وكذلك تساعدنا في التنظيف. شوفوا القطة تاعي تقول راني نطيب في الماكلة جات. هي تبغي ال potager علاه البنات، parce que عندي السباله تقطر لي الماء، تبغي تلعب فوق، تبغي تلعب بذاك الماء. واللي تقول لي القطة فيها البكتيريا وكامل خواتاتي راني ندوش لها. وكذلك في عهد الرسول عليه الصلاة والسلام كي جاي يتوضا جات تشرب القطة من الماء نتاعه، خلاها تشرب وكمل الوضوء بهذاك الماء. لو كان فيها البكتيريا وفيها المرض الرسول عليه الصلاة والسلام ما يديش هذه العفسة. شوفوا خواتاتي راكم تشوفوا في الماء انا حطيتهم برك، شوفوا الوسخ حاشاكم اللي خرج منها. اعتذر هذا المنظر بصح نبغي نوري لكم. شوفوا التدبيره اللي درتها لكم شخرج منهم، وتقدروا ديروها حتى على الملابس وراح تخرجهم لكم روعه البنات. انا شوفوا هنا خليتهم برك عبر ما رحت درت البسبوسه. البسبوسه دوك نحطها لكم في الفيديو الجاي باذن الله. عبر ما درتها طابت لي وكامل، رحت لهذو الطراشن كما راكم تشوفوا. نحيت لهم هذاك الوسخ حاشاكم. من بعد درت لهم رغوه تاع ايزيس ولا ديروا لهم تاع liquide تاع صابون الملابس كيما ظهر لكم. المهم تنحوا لهم هذاك هذو les produits اللي درناهم ومن بعد نشلوهم. شوفوا الطراشن عندكم ما تخلوهمش يتوسخوا لدرجة ما تقدروش تحكوهم، même ديروا la javel وما تقدروش تخرجوهم خواتاتي. كاين اللي تخلي طراشن تاعها لواحد الدرجة ما توقعيهاش، هي ما نقولوش اودي موسخه ولا هذو الصوالح خطرات يتنساو، راكي ديري من بصح خطرات يتنساو. surtout كي خرجوا هذوك les papiers تاع المطبخ ولاو يحطوهم غير هما يمسحوا بهم. طراشن سما قليل اللي يستعملهم. قلت لكم انا ما نقولش على مرا موسخه، لا غالب كل واحدة وظروفها. وراني راح ندير لكم فيديو الجاي نهضر لكم باذن الله واحد الموضوع مهم، نتمنى تسمعوني ونتمنى ديروه في بالكم باه ما تندموش منا وجاي خواتاتي، parce que هذه راه فيها ندم وما ينفعش الندم هذاك الوقت، ça y est تكون طفرت. نتمنى خواتاتي ما تنسوش تشتركوا في القناة وديروا like هكا باه يوصل لاكبر عدد من المشاهدين وتكبر لمتنا والعائلة تاعنا، وندير لكم فيديوهات كما قلت لكم على طبيعتي بدون تصنع بدون اي مبالغه، نكون معاكم عفوية ونوري لكم ان شاء الله بربي الدار، المطبخ كيفاه ننظم، كيفاه نرتب، كيفاش نقص عليا التعب ويكون عندي الوقت. surtout البنات لازم تخلوا الوقت للعبادة، parce que هذا هو اللي ينفعنا، والله حاجة ما تنفعنا في ذي الدنيا à part العبادة تاعنا. الناس راهي ديتها الدنيا، ديها المطبخ، ديها المنزل، ديها الطياب، والعبادة تاعها à part الصلاة اللي تصلي هذوك 5 فرائض و ça y est، ما تصلي نوافل، ما تقرا قران، ما يقراو قران ماشي ما يقراوش بصح وقت قصير. احنا العبادة هذه هي كما نقولوا باب من ابواب الجنة. ان شاء الله يا ربي يرزقني واياكم الجنة ويغفر لنا ذنوبنا كامل، يغفر لنا زلة اللسان، اللهم امين يا رب العالمين. نتمنى اني فيديو نهار اليوم فتكم ولو بالشيء القليل. البنات ما تبخلوش عليا بدعمكم ليا، تكونوا السند تاعي، تكونوا عائلتي متواضعة، تكونوا خياتي. انا ما عنديش اختي، ان شاء الله تكونوا انتم خياتي، وربي ينوركم وربي ينور لكم طريقكم وربي يحفظكم وربي ينجح وليداتكم، اللهم امين يا رب العالمين. والى فيديو اخر ان شاء الله، دمتم في رعاية الله وحفظه.